خميس، نهار خميس في الليل، ضيف انا والمرأة مشينا لدار صاحبي، فما رانا الا مداهمة مجموعة متاع قوات الامن cagoulés ولابسين دروع وكذا، مداهمتنا في وسط المنزل من دون مراعاة لا حرمة النساوين لا الرعب اللي أصاب الأطفال الصغار، من ثلاثة خشاشة صغار، غشير عمرها تقريبا عامين ولا 3 سنين 4 سنين ترعب، وزوز خشاشة، طفلة صغيرة كذلك، طفل صغير. تم اقتيادنا معناها منطقة الأمن منزل بورقيبة. دوب وصلنا غاديك بدو فينا ضرب، دخلوا فينا ضرب كما جا جا، اقعد على ركيبك، هز يدك فوق، وقف هكايا، اضرب اضرب كما جا جا، ضرب من تالي وكرايون حمراء، ضرب بالبرتكانات على الجناب، جميع انواع وصنوف الضرب، ضرب بالعصي، ضرب حتى بالواحد كهربائي، يجوا يعطوك يشوكوك بالضوء وكذا، ويسبوا فيك، يسبوا لك في امك. فما حتى شكون يعلقوه اصلا كي الدجاجة rôtie كاين من يديه وساقيه، فما شكون يضربوا فيه ويعذبوا فيه ويقولوا له قول يحيى بن علي، قول يحيى بن علي، هكا يقول يحيى بن علي. وفما شكون يضربوا فيه ويقولوا له لا اله الا الله محمد رسول الله، يقول قول هز يدك الفوق، في منتهى الذلة كي يقولوا هز يدك الفوق، هز يدك الفوق وقول الله اللهم بلغني 7 نوفمبر، اللهم بلغني 7 نوفمبر، هكا بكل معناها بكل جرأة وبكل تجاوز القانون. فرغوا فينا معناها غلهم، عبارة على حيوانات قدامهم، امشي بالطريقة المهينة هذه الفلانية، قول حي حا، هكا يقول لك امشي ما نعرفش كيفاش مطبس وقول حا حا، والاخ يقول له قول كما قلت لكم يحيى بن علي. هذه أكثر حاجة ركزوا عليها، سبان امك وكذا. فما حتى تحرش جنسي، نعم، فما تهديد بالاعتداء الجنسي، فما مراوده، فما معناها اشياء قبيحة جدا والعياذ بالله، دون احترام للذات البشرية اللي عندك، ولا دون احترام الادنى معناها سلوك حتى انسان امامك، لا ما فماش حتى احترام لذلك البشر، انما ضرب وتنكيل هكا لمدة طويله، وبعد اقعد ركيبك، هز يدك فوق اللي ظهرك يوجعك، ركيبك توجعك، بعد اقعد لوطه، اقعد بالطريقة الفلانيه، امشي بطريقة ازحف على كرشك وانت تزحف اللي يضربوا فيك، ما تخرجش البلاصة الفلانية وانت تزحف على كرشك، في خمسة نحسبوا لك على خمسة ينهال عليك ضرب، حطوك بيناتهم ويدخل عليك ضرب. فما شكون عينيه زرقاء، فما شكون يدخل عليه ضرب اللي يدوخ يطيح هكاكا. انا واحد من الناس من الضرب معناها دخت انهارت، معناها داروا بيا من كل بلاصة ويدوروا فيك هكايا ويدوخوا فيك بالعاني هكاكا، ما غير ما تعرف حتى شيء، ما غير ما يقول لك حتى شيء. هذا كل علاش؟ خاطر فما واحد صباب في حومه خزار قال لهم راهو فلان فلاني دخل، مش فلان فلاني ما يعرفنيش، اما راهو فما واحد ملتحي دخل للدار هذيك ويحمل في des cartables. جو شوفوا شنو في ال cartable، يلقاو cartable فيها حاسوب وفيها كتاب الرحيق المختوم تاع السنة النبويه. هذا هكا هو شنو التهنديل والضرب الكل. علاش؟ خاطر شنو؟ على خاطر معلومة الغالطه. ومش كان انا، معنا العديد من العباد اللي يعرضهم ملتحي في الثنية يهزوه واضرب واضرب، وبعد تو ربي سهل. هكاك بدنا للصباح ونحن قاعدين على الزليز، نحن قاعدين على البرد، نحن قاعدين معناها في بالقرصة هكاك بلاش حوايج بلا حتى شيء للاخر ساعات الصباح. في بعض ساعات الصباح وقتها دخلونا الداخل، مع كنا معناها منا على الضغط من الاسماء دخلونا الداخل، الغرفة ضيقة فيها العديد من الأشخاص كلهم مضروبين، اللي عيني زرقاء واللي مضروب ما نعرفش كيفاش واللي مكسر كرهبته واللي كل واحد شنو صاير فيه، ما غير ما تعرف العباد عاملة لا شنو قالت كذا. ومن غدوة تقعد هكاك حتى ما يحكوش معاك، مجرد حديث معناها ما عندكش لا قضية لا عندك حتى شيء، مجرد حديث كل مرة واحد يجي يوسع معك بالك، فهمتي، خاطر يضيع في الوقت نتاعو معاك حتى معناها تقريبا قبل صلاة المغرب بشوية هكا تم اطلاق سراح، مشي روح على روحك. علاش عملت؟ فماش حتى سامحوني حقك وينه؟ فماش انا حتى دار بابا دهموا عليها، دهموا عليها، واصلا معناها فيها فلوس تهزت، فما فلوس تهزت، وفما portable فيه فلوس تهزت، وفما كوارت نتاع تليفونات وخمسة يخدم بهم خويا تهزوا زاده. الكرهبه نتاع خويا نقبوا لها العجال نتاعهم. علاش تنقبوا في العجال نتاع الكرهبه؟ الله اعلم. انا نحب نفهم انا شنو هذه السياسة، نحب نفهم انا، نحب نوجه رسالة للحقوقي منصف المرزوقي نقول له. حياتك كل وانت تدافع. حتى نحن دافعت علينا، انا واحد من الناس شخصيا في الفترة السابقة معناها كانوا من المدافعين علينا وقتها، كان منصف المرزوقي وكان سمير ديلو تاع حقوق الانسان. سمير ديلو شخصيا جاب دارنا وقت اللي كان يدافع على حقوق الانسان، وغيرهم، سهام بن سدرين كذلك جت حتى دارنا. انا نادي كل حقوقي ناديكم الكل، وينكم توا؟ اخي انتم قاعدين ما نعرفش شنو تكافحوا في الارهاب ولا قاعدين تصنعوا في الارهاب؟ انتم قاعدين تكافحوا في الارهاب ولا قاعدين تغللوا، تحبوا من عاهنا تستفزوا في العباد، تحبوها تعمل حكايات؟ نقول لكم راكم اخطاتم الثنيه، نقول لكم راكم اخطاتم معناها مع الله المستعان، معناها مع العباد. راهو والله الظلم وربي ما يرضاش به سبحانه وتعالى. تذكروا رواحكم باش تقفوا امام الله سبحانه وتعالى، وتاكدوا اللي ربي سبحانه وتعالى ما يضيع حق حتى مظلوم، والظالم دعوته ليس بينها وبين الله حجاب. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم اني مغلوب فانتصر، اللهم اني مغلوب فانتصر، اللهم اني مغلوب فانتصر.